On va attendre que... Voilà. bonsoir. نخليهم يتجمعوا واحد شويه. Tu es belle, تبارك الله. C'est gentil. سالي حمزه فينا كيفي. نتسناو يتجمعوا شويه. اش كتقولوا؟ طلعوا تجمعوا دو توت لي مانيير. اللي كيقضي في شي حاجه وما يقدرش يتبع سو ني با غراف. انا نولي كتواصل. غنخلي هذا مسجل باسكو بغيتكم تستافدوا من هادشي اللي بغيت نقول لكم اللي غادي نسول عليه. ليلى حدايا. سلام مايا. سلام ليلى عمراني. سالو نعيمه. الناس اللي كيعرفوك دابا معايا. Bonjour tout le monde. درنا سيربريز اليوم. ما فرض حتى شي واحد. جافي با دي سا. تري بيان. اللي شاف فيكم لي ستوري الصراحه سولت دكتور هيك قلت لها بغيت نعرف سوفون و جو بونس كلنا حنا البنات. انا لي ميساج اللي كيوصلوني ديال البنات سي دي ميساج ديال البنات عارفه. قالت لك فنات بجوج ميرسي بوكو. عارفه بان دي فوا كتعرفي بانك تو افيك اون بيرسون اللي ما صالحاش لك وما كتقدريش تفرقي منه اي تو ناريف با اريتي اي تو ليم انكور. و ليميت كاينين شي بنات كنعرفهم غير تمشي وغيسلخها وكتحبو وكتموت عليه وباغاه. زعما جو بونس اون باثولوجي. تتكون اون فادير تتكون واحد المشكل عند لا بيرسون خصها تفهم علاش تتخلي راسها بهاد المشاكل هادو يوقعوا لها و الكونتينيو تبغي تبقى مع داك الانسان ادير كلام سا سي تري غراف. elle te dit carrément انا تنبغيه وما تنقدرش نتفرق منه. الوغ شنو اللي تيخليك تبغي هاد الانسان؟ قولي لي. بغيت غير نعرف واش برومييرمون سوفون كنكونوا كابرين بواحد النقص دامور من عند نو بارون. peut-être تيكون لا بور دو لابوندون. تتكون تخاف الواحد انه يمشي عليك ولا تمشي. تتكون نقص ديال الحب سي فري بارابور او بارون. دونك هذاك الواحد باغ كونطخ خصك تعرف ان هذاك اللي تيكون تيضرب سوفون اللي تنلاحظ انا اللي تيعاودوا لي الناس ان تيكون انسان ترجع بوكو دافيكسيون. تنبغيك تنحبك تنحماق عليك. انت لا فام دو ما في جو سي با سي ا كوز دو تو الفلطه ديالك. عرفتي علاش ضربتك حد؟ انت الفلطه. انت اللي ما جبتيليش نيمبورط كوا الباكير الكارو باغ اكزومبل. جو دي نيمبورط كوا. قلقتيني. جاوبتيني ما تتعرفني اش تنبغي وما درتيش شنو بغيت. دونك لا بيرسون تترجع الكولبابيليز. تجيها تأنيب الضمير وتقول عنده الحق. تايلي عنده الحق. راه عنده الحق. انا اللي نسيت له داكشي. بصراحه انا قبيحه كيقولوا لي الدار كيقولوا عليا قبيحه. سي نورمال. والمره الجايه مابقاش نجبدو. دونك لا فام elle ليجيتيميز لا فيولونس. تترجع داك الانسانه تتعطيه الحق على داك لا فيولونس اللي باش عنفها وتتوقع واحد المشكل في او نيفو سيريبرال ديال الكوغنيتيف. يعني الافكار ديالو تبداو يتغيروا. تبدا تقول ان عنده الحق. elle va l'autoriser et lui donner la validation de la violence. elle va valider sa violence et donc il va pas s'arrêter là. si tu valides la violence ديال شي واحد ما يوقفش هنا. bien sûr غيبدا ياخذ الحق في داك لا فيولونس وغيبدا il va continuer غيصيب داكشي عادي وانتيا غادا تصيبي داكشي عادي. دونك متفقه معايا في لو فات اللي كيضربك مره غيعاود يجمع معاك مره اخرى. سي ايفيدون. si tu valides c'est évident غترجع داك الضرب كشي حاجه عاديه بيسكو سكتي لها. بيسكو tu l'as validé. بيسكو فاليدي شنو هي فاليدي؟ هي tu l'as légitimé. فاليدي ما ضربتيش بمقله ولا بكوكوط. هي tu l'as légitimé. عطيتيه الحق في داكشي. عطيتيه الحق. ولكن دابا شنو؟ دابا ما تقدريش تجاوبي. هي نورمالمون الا صرفقك. دابا قولي لي دوك الله يسعدك. دابا الا صرفقك اش خاصك دير؟ كل واحد شنو خصو يدير حيت كل واحد وسون هيستوار وكل واحد بحال ديالو. بعدا الا خصك تحط واحد الحدود بوزي دي ليميت ا سيت بيرسون كي اللي هز عليك. ودابا مثل انا وياك دابا هو اري الطفايه ما عطيتيش الطفايه. قلت لك اري الطفايه ما عطيتيش الطفايه. قلت لك اري الطفايه ناض معاها بتصرفيقه هي الطفايه في يديه. اش خاصها دير هاد السيده؟
كل واحد خصو يعرف شنو خصو يدير. j'adore te faire إنك ça. خصك تحط الحدود لذاك كل واحد عنده واحد لا مانيير ديالو باش يحط الحدود ديالو وتفهم شنو هو علاش جيتي ورجعتي في هذيك لا فيولونس، شنو اللي خلاك تكون في داك لا فيولونس. اون ديسكوتي بوتيتر كي ان بروبليم ديال اضطراب المزاج لومور، سي سكي سور سي اون بيرسون اللي تتقبض وتتبدا تضرب هكا اضطراب المزاج، وخصنا نشوفوا شنو هو المشكل ونهضروا عليه ونتكلموا ونصيبوا له حل. ودابا ولا هادشي تكرر داك الساعات كاين شي حل اخر. دابا هاد الموديلات ديال البنات اللي كيصيفطوا لي لي ميساج وهاد الموديلات اللي كنعرف وهادشي اللي شفت، راه ما كاينش النقاش. السيد كشاكشو خارجه عنده الكشكوشه البيضاء خارجه ليه هنا مقطوع ما كاميش لسبب او لاسباب عديده الله الواحد اللي كيعرفهم، وكتبغي تقولي ليه شرح لي بوركوا تو ما فرابي. نو مي سي با سو مومون ما غنشرح، ما نطلبلوش حتى تكوني كديري القبص، حتى تكوني كتقبصي ولا كتخيطي. نو نو ما غتوصلي للقبص. ديزولي ليلى ما غتوصلي للقبص حتى غتكوني خليتيه ضربك طرشه وطرشه رجعات حاجه اخرى وحاجه اخرى. نو دونك من الاول مع الطرشه الاولى اللي غتوقع لك في حياتك خاصك تنضي الموضوع. بيان سور بوزي دي ليميت، كبرها صغار لا بوزي دي ليميت يعني tu le poses dans la شتي بوزي دي ليميت بالغوات هذا ماشي بوزي دي ليميت. Ça veut dire que tu es en train de répondre de la même manière agressive. اما poser des limites تنصيب واحد الوقت اللي هو مناسب وغنهضر de manière froide يعني انا بارده sans émotion parce qu'on ne règle rien sous les émotions. Les émotions elles ne règlent rien du tout. انا شاعله ولا انا مقصحه غنبدا نسحب راسي ان غندير شي حاجه ما غنستفد لا انا لا هو. الاستفاده غتكون مي غنكون الانسان بارد وغيجي يهضر بواحد الموضوع بحال اللي غيهضر بشي افير مهمه. دونك سي لا ميم شوز. دونك باغمي قواعد لو كوبل جوج الناس غادي يتزوجوا قبل ما يتزوجوا يعرفوا بان بوغ جيري لي سيتوياسيون دو ستريس ولا جيري لي سيتوياسيون ديال مشكل واقع اولا لي زيموسيون كيتفيروي وكتبداو واحد الحاجات متلاعقين. دونك خاصنا نتعلموا اوطون كو فام ماروكان مستقبل البلاد ولي مامون دو فوتور ولي بابا دو فوتور ان الشعله وططططط ما خداماش ياك. وي لا ريسبونسابيلتي على لا مير. السؤال اللي طرحت عليا توتالور مايا قالت لي علاش العيالات في المغرب تطوروا elles ont évolué et les hommes n'ont pas aussi autant évolué que la femme. C'est vrai هذه عندها الحق فيها. علاش؟ حيت نتوما كأمهات ما عطيتيوش لوليداتكم داك لي زوتي. انا تنتعامل ديما بلي زوتي. علاش؟ بحال داك لو ميكانيسيان ولا ليكتريسيان تيجي بواحد لا ساكوش دي زوتي. خصكم تعطيو لوليداتكم اون ساكوش دي زوتي اللي غيتعاملوا بها مع الاخرين مع عيالاتهم مع دون لور في. شنو هي هاد لا ساكوش دي زوتي؟ هي المراه تنحترمها ما عجبتني شي حاجه تنصيب واحد الوقت مناسب باش نهضر معاها. ولا ريسبونسابيلتي ديما ا دو، ما كاينش اون سول بيرسون كي ريسبونسابل. والمراه اللي تتعرف هي ولا الراجل اللي تيعرف، حنا نهضروا دابا مع العيالات والراجل، هي تقول لا ريسبونسابيلتي كلها ديالي. هذه بقات غير على الكلمه لا ريسبونسابيلتي كلها ديالي لا ريسبونسابيلتي. ولكن غنتكلموا ياك لا ريسبونسابيلتي ديالي دابا شنو اللي ما درتيش انت وشنو اللي درتي انت. دونك بور فينير او مامون لا كنتي ام وغتعطي لي زوتي لطون فيس باش يكون في لا في اكتيف اي لا في دو كوبل. لا في دو كوبل كاين شي ام غتبغي ان ولدها ما يعيش سعيد في لا في دو كوبل ديالو باسكو سا في بارتي دو لا ريوسيت دو فوتر انفون. vivre une vie de couple paisible وبالراحه بالاطمئنان aide-moi بالراحه et ça fait partie de ma réussite de vie de couple, ma réussite dans ma vie active. Donc il lui faut des outils et pour les outils c'est d'abord le respect de sa femme dans son intégrité une femme la femme de ma vie, la mère de mes enfants, la femme que j'aime. ومن هذه المراه هي تتعلم ان راجلها elle le respecte etc. mais toujours la responsabilité revient aux deux. Et la plus intelligente des femmes et le plus intelligent des hommes c'est celui qui va dire c'est ma responsabilité, qu'est-ce qu'on va faire, quelles sont les solutions. Parce que une vie de couple paisible هذه ما كايناش. و ça veut dire que c'est grave. هذا le couple qui اللي ما تيدابش c'est un couple qui ne fonctionne pas. Ça veut dire qu'il n'y a pas de couple.
Par contre, un couple اللي تيدابز بشويه ديال كل شيء و il sait régler ses problèmes, c'est un couple qui fonctionne, qui peut aller très loin. Parce qu'on peut tout à fait vivre une vie de couple très longue et d'une paisibilité avec des moments difficiles فين غنكون عندي صعوبه كاي انسان. حيت لا في ديال لو كوبل سي بحال عندك شي واحد الشركه وخصك توصلها ابون. وهذه خصها الخدمه بيناتكم بجوج. داكور دونك اون بيان داكور كو ان كوبل قبل ما يتزوجوا خاصهم يكونوا فاهمين ان اي مشكل غادي يوقع غيتحل غير بلا ديسكوسيون وبلي زيموسيون يتحطوا دو كوتي ويقولوا حنا عندنا اون سوسيتي خاصها تخدم اش خاصنا نديرو. ما كاينش هذاك ليغو ولا واحد لا انا ولا اخر لا انا وانت درتي لو انت درتي اي تو. جو بونس كو سا نافونس ا ريان. ليغو هذا كي نو سير ا ريان دو تو. واخا الديفو اللي عندنا حنا اوطون كمغاربه كندخلوا العائلات. البنت كتمشي كتعاود لما، الولد كيعاود لمو، كيوليو العدايزات بيناتهم وواقع مشكل عائلي كبير. الوغ كو ديبار كان ممكن يتحل غير اونتر لو كوبل. دونك جو بونس كو باغمي لي بعدا انا بور موا اكبر مشكل كيديروه لو كوبل هو كيمشيو يعاودوا. ماماك تتكون عزيزه على بلي بنتها، وماما الولد تتكون عزيزه على ولده الله يخليهم له. اي دونك il est préférable de régler vos problèmes ما بيناتكم. كل حاجه تتكون في واحد الوقت ديالها، وداك الاهل تيبقاو بعاد على هاد المشاكل باش تقدروا تمشيو تزوروهم وما يكون حتى شي واحد قبطو خاطرو على الاخر. سي باسكو سي لا فام كو تو ام اي سي لوم كو تو ام. الراجل تتبغي والمراه تتبغي خصك تحميها. il faut la protéger et il faut le protéger. c'est d'abord dans les deux sens. حميتي راجلك وحميتي مراتك راه هي غتحميك وما غيبقاش التدخلات هذا ما حد نيت ندير التدخلات ما حد المشكل تيكبر. دونك انا جو سوي كونفانكو انكور تعاود لامك لاختك لبنات خالاتك نو في كونفينيمي لا سيتوياسيون. وي داكور باغي بور لي بيت tu peux raconter de manière باش تفاجئ راسك mais on raconte pas les détails parce que tu as besoin de raconter quelque chose pour la banaliser. Mais pour raconter كأخت تتبدا تدخل لا فامي تتدخل avec les émotions ديالها affectueuses. وهذا غلط حيت quand on règle un problème il ne faut pas rentrer les émotions خصو يبقاو على جنب. واخا نرجعوا لواحد لو سوجي اللي انا فريمون قبيله بدينا فيه انا وياك ديال اول خطوه نديرها ملي كنعرف راسي انني مجوجه بوحده. حيت انا كنجاوب على اساس كو جو ريسوا كوم ميساج تو لي جور. سيده est mariée ولا est amoureuse de واحد السيد qui lui fait du mal. كتجي كدير المعادله ديالها الحساب ديالها كتلقى بان السيد اللي عايشه معاه يعذبها. كتقول لك انا ما كنشوف حتى شي نهار زوين، ما بقيت كنضحك حتى شي نهار، ما بقيتش كنعس مزيان، ملي كيدق في الباب كتجيني الخلعه. مي جو ليم ما قادراش ندير ان با سون لوي، جو نبو با فيفر سون لوي. مي جو ليم راه ضربني، راه حصلتو كيهضر مع البنات بالليل، راه شفتو بعينيا مع واحد البنت في التصاور، راه سمعتو بالليل كيهضر مع شي بنت وكيضحك، شفتو كيكتب ميساج مع 3 الصباح. en tout cas وكنبغيه اي جو ليم. جو فو ان فينير مي جو ناريف با باسكو جو ليم. شنو هي اول نصيحه تقدري تعطيها لهاد البنت؟ دوزي كيفاش باش وصلتي حتى لهاد المواصل؟ باسكو انت مشيتي مايا لو كا اكستريم حتى الاكستريم. باش توصلي لهاد لو كا هذا خصك بعدا دوز زيتاب باش توصلي لذاك لي زيتاب. راه سي تدريجيا. انا نقولهم لك دابا في عام، انا نقول لك العام الشهر الاول حصلتيه حبيبه راه غير خدامه معايا في الخدمه ولاصقاني، وكنت خرجت مع واحد 2 مرات، ولكن ملي مشيت خطبت وتزوجت بيه بقيت كنهضر معاه ويلي لاصقاني. عندك الدوزيام ايطاب هي حصلات وكيكتب ميساج قال لها شتو فا 14 لا راه كنت مخلي عندها شي وراق، ودوك الوراق كنت خليتهم عندها شحال هادي. ملي كنت شفتها ديك 2 مرات قبل ما نخطبك المره الثالثه شافتو في قهوه، لا هاد البنت هادي راه بنت خالت. il توجور شوفي كيلقاو لينا توجور 170,000 اكسكوز باش كتلقاي راسك من مورا عام مخشيه في واحد القلته، في واحد ان طونو ديال الطين. كتلقاي راسك شنو اللي خلاك تو كرو ان سا؟ اوكي سي الدموع ولا وي باسكو هي طون انتيليجونس. مي كيجي كيبكي عليك كيبكي بالدموع ديالك. عندك واحد لا لوجيك ثقي بلا لوجيك ديالك. ملي كيهبط لك على رجليك وكيبوسهم لك وكتعينيه لا بيرفيرسيتي لا مانيبيولاسيون. انا كنقول لكش كيعيشوا البنات، انا ما عايشاش هادشي. هذا سي لا مانيبيولاسيون هذا وكيقول وعاد كيقول لها بغيتي تخرجي علينا ياك، بغيتي تخرجي على ولادك، بغيتي تشتي لينا العش،
انا اش درت غلط غلطت ليلى غلط ولكن اش بغيتيني ندير غلط سمحي لي اخر مره وانت شحال هادي مني ولدتي ريان وما بقيتيش كديها فيا وانا حاله ضعف. Non, là, c'est le théâtre. كولا ماكا. Alors, en fait, bien sûr, الواحد الراجل اللي بغى يطلب منك مسامحه. Ma chérie, il pleure, j'ai vu tu ça. vas poser des limites et tu vas discuter في واحد الوقت اللي هو غيكون مناسب، ما غيبقاش في هاد لي زيموسيون. هاد واحد هو il est sous l'effet de l'émotion عاوتاني. وتنتي كتولي في لي ديموسيون باسكو كتلقى راسك mais tu vas être sous l'effet de la réflexion pour poser des limites وغتجلس وغتهضر معاه que tu as remarqué certaines choses. خاص لا ثيرابي اختي واخا ما عرفتش تقولي لي دي في صعيب عليهم يديروا هادشي اللي كنقولوا انا وياك بوحدهم حيت ساكا ايتان كا ابار دو توت لي مانيير ما يمكنناش نتشابهوا كلنا في لي غولاسيون. شوف كل غولاسيون بوحدها ولكن الاجمال ديال الفيلم هو كيكغوطك. هذا شنو كيكغوطك ماشي كلشي كاين بعض الناس هي كيدير لك هاك كيكغوطك ولكن كاين بعض الناس اللي تعرفوا يحطوا الحدود ديالهم وفي واحد الوقت المناسب. توجور الوقت المناسب pour prendre la chose au sérieux. بغيتي لا فيريتي il n'y a qu'une seule زعما pour souvent il faut se faire aider بوحدك. سي تري دور très dur de lutter والله. سي non quand tu as un fort caractère et que tu شكون كاين في المغرب فوق كاركتير؟ المغاربه كلهم كابرين سكتي حشومه عندك العصا تقراص تملا. لي ميغ ماروكان مالغري كو بوكو فئه كبيره فينا خرجنا ناضيات وحارات وكتلقاها تخدم في لوزين وتمشي تصوب المسمن وتصب العيالات وهذه كابابلات ولكن كتوصل حتى لهذا الشيء وكتلقايها ضعيفه. كتلقايها باسكو تربات على الاسره باسكو ما تبغيش الاسره ديالها تشتي العش ديالك تشتي العش وعندها الحق. المراه ما خصهاش تشتت الاسره ديالها، خصها تكون تفهم كيفاش تقدر تصيب الحل لا هذا المشكل ملي تكون عندها مشكل وما خصهاش تخليه حتى لو بروبليم يزيد. حيت ملي تخليه حتى لو بروبليم يزيد هذا هو المشكل. حيت ما خصك الراجل ولا المراه باسكو تيكون المراه عيالات بيان سور تكون بعض المرات عيالات تكونوا فيولون. خصك تحط الحدود باش تقدر داك العلاقه تبقى وتتطور وتتحسن. حيت ماشي كل العلاقات تيكونوا بلا ما تتحسنوا. كاين بعض الناس اللي يقدروا يتحسنوا بغير لي كا بارتيكولير ديال بيان سور كون سي ان بيرفير نارسيسيك و ان غران مانيبيولاتور اللي ما تقدرش نتيا تعالجوا ما تقدرش نتيا تغيروا. اما لا ماجوريتي راه هذوك لي كا اكسبسيونيل لي ريبريزونت كو 2% دو لا بوبولاسيون. هاد لي كا اكسبسيونيل شحال لي ريبريزونت 2%. Ah ben, par contre, si tu tombes que dans ces cas exceptionnels, هذاك خصك تسال نفسك شنو اللي تيخليني انا نتوجه غير هاد الناس اللي ريبريزونت كو 2%. دونك المشكل عندي انا اللي تيخليني راسي نشوف غير هاد الاتجاه هذا. مازال دونك سي سكو سي بيرسون لا كي مو بليز. علاش كو سي لا كي فو لا par contre il faut une bonne prise en charge. انا جو تروف تو لا فيريتي انا هاد 2% كيجيوني هما اللي لو اكيليبري وكيجيوني ناس كيقدروا هكا يجلسوا انصومبل وديروا لقاو ستيلو تقول هادشي ما مسلكنيش وتجلس معاه تقول لي ريغارد كريم انا هادشي ما مسلكنيش اوني با بيان جو با هورeux جو با هورeux. Donc c'est pas ça la majorité, ce sont des gens alhamdoulilah هي la majorité c'est pas ça. La majorité ça représente la minorité. Parce qu'on est en train de dire représente la minorité. Oui. غير المرأة اللي تطيح دايما بواحد اللي تيكون بيرفير نارسيسيك ou bien manipulateur ou bien violent خصها تسأل نفسها شنو اللي فيها تيخليها تشوف غير الشكل ديال هذا الرجال. باسكو تتكون شي حاجه دكتور على السوق داير بحال هكا الله يهديك. هادو شاكين واش اجي نقول لك واش دابا ملي بون انا مشيت للمحكمه كذا مره مشيت للمحاكم باش كنطلق وكل محكمه كتمشي لها 3-4 المرات باش كتحاولي تفرتكي داك الفيلم وشحال كنت كندوز وحده المحكمه بزاف ديال الاسره. دابا هادو كاملين اللي شفتو دوك لي طو دو ديفورس كاملين وكتلقاي العائلات كيعاودوا دي زيستوار ديال هكا لي بيرفير نارسيسيك لي مانيبيولاتور لي تري فيولون وعرفتي
t'as une idée شحال les femmes subissent de la violence conjugale دابا فهادشي كامل كتولي كاين غير 2%. Non, moi je parle de pervers narcissiques et de manipulateurs. Je parle pas de la violence. Après, il faut des études statistiques, des études scientifiques. Moi je peux pas vous dire quelque chose sans qu'il y ait des statistiques. parce que ما كيهضروش ما كاين شكون اللي كيجي كيقيد لهم داكشي ما كاينش. On n'est pas très je ne pense pas qu'on déjà la femme ne parle pas beaucoup de ça, c'est une honte تجي عيب حيت غيقولوا هي اللي غلطه ما يمكنش راجلك غزال راجلك فن لا وانت اللي ما عرفتيش ليه توجور لي فاموز فراز انت اللي ما عرفتيش تعاملي وانت اللي قبيحه وسورتو الا كانت شي وحده كان عندها دو كاركتير في دارهم ولا شي وحده حاره في دارهم ما كاينش شي مره اللي غيقولوا لها بصح نيت راه يمكن لو ميك اي بوتيتر با سا ديما كتلصق في المراه. Parce que en tant que femme, parfois, certaines familles, tu dis qu'on est discrète, qu'on est plus docile, etc. C'est vrai. ولكن aujourd'hui المرأة تتقرا وتتعلم بزاف الاشياء في القرايه ديالها والقرايه ديالها تعطيها واحد لا كونفيونس ان سوا الثقه في النفس اللي ما حدك انت تتقرا وتتخدمي وتتنجحي في داك الاتجاه اللي خديتي بحدك راه انت تربحي في الثقه في النفس وتقدري تواجهي بزاف الاشياء. ومالغري سا تاني باغ اكزومبل بوكو دو فام كنلقاو لا كنلقى بزاف العيالات ناجحات في حياتهم جون كوني اون بيرسون جو لي كوني سور لي ميساج سور انستغرام دابا ولاو كيقولوا لي بونجور جو سوي انجينيور بونجور جو سوي ميدسان وكيعاودوا لي ابري دي زيستوار de تمرميد dans leur vie de couple t'as envie de lui dire ma chérie تبارك الله عليك انت امراه ناجحه pourquoi tu te permets de vivre ça. Alors là voilà tu la Maya طرحتي واحد السؤال مهم. هي انسانه ناجحه قاريه واوتونوم وداكشي علاش ال سامبوز سا هذا هو المشكل اللي خصها هي تطرح لها شنو هو اللي تيخليها كنلقى سوفون الجانب د لا فامي تكون في هاد الحاله هذه وتسمح لراسها ان تكون في هاد الحاله وهي انسانه اللي عندها تبارك الله عليها لا ريفليكسيون عندها العقل ديالها ودارسه وناجحه. Il y a des médecins qui ont fait aussi bien sûr. Donc il y a de tout dans tous les domaines. Donc هذا تتكون un peu de mélange ما بين l'éducation, la société, sa manière de ثقة في نفسها. ودي un accompagnement peut lui permettre de تحط الحدود وتعرف شنو بغات وشنو ما بغاتش في الحياة ديالها. هذا le couple et la prise en charge du couple هي شي حاجه مهمه ومن الاحسن الواحد بدا يعرف هذا الشيء من الاول. بون مو جو بارل او جون دابا اللي مازال ما تزوجوا الواحد يديهم للحنه يديروا دي ريفليكسيون افون دي بون ريفليكسيون راه حاجه اللي تبان لك راه هي حقيقه اللي شفتيها راه هي سي اون رياليتي. ما خصش الواحد يدير بحال اون زعما يعمي راسو يدير راسو ما شافش. ملي شفتيها وانت تتعرف مع داك الانسان اللي هو انت ناويه معاه الزواج راه سي اون رياليتي. دونك il faut pas laisser les choses s'embêter parce que après le mariage c'est une autre histoire. تدخلوا شي حوايج اللي هما صعاب لا بريز ان شارج لا في دو كوبل لو بريز ان شارج دو سيغتان زيليمون اللي عاد يكونوا جداد اللي خصهم يتصلحوا ويتنجحوا حيت une vie de couple saine elle peut être menée. Tout à fait. On peut y arriver. Bien sûr, il y a des gens qui vivent des vies de couple saines, magnifiques, et donc, avec bien sûr des crises. Les crises font partie de la vie de couple, comme les crises font partie de l'entreprise. والواحد يصلحهم وتتكلم عليهم وتبداو وحدين غياخذوا واحد الوقت كثير وحدين غياخذوا واحد الوقت قليل وحدين غيتفاهموا غير بالعيون وانتم ماشيين. مي الفو الواحد يكون عنده يعرف شنو هما الحدود ديالي انا شنو تنقدر عليه وشنو ما تنقدرش عليه وخصك تكون تتفهموا المراه ديالك ولا الراجل ديالك تكون فاهموا انا ها شنو تنقدر عليه وهذا مستحيل نتقبله. داكور دونك انا كنقول avant le mariage il faut absolument discuter de tout. دابا انا اللي كنلاحظها في البنات كيكونوا تيلمو فرحانين اوفوريك وكيسحب لهم كو سي جينيال صافي il s'aime et on va tout gérer avec le temps on va tout gérer مع الزواج ومع الوقت. C'est un château de cartes اللي كيريب. Bon, l'amour ne gère pas tout. Il faut la prise en charge, la maturité. Donc vraiment. Il faut parler de tout avant de signer un acte de mariage. Non, on peut pas parler de tout, mais on peut parler de l'essentiel. L'essentiel, bien sûr. L'essentiel, ce que je peux faire et ce que je ne peux pas accepter. Ce que je peux accepter et ce que ma personne, moi, parce que chacune est différente et chaque personne est différente.
Chaque homme est différent. Il y a des hommes qui peuvent accepter certaines choses et pas, d'autres femmes qui peuvent accepter. Chacun est fait à sa manière. Donc, poser ses limites, c'est important dès le début. Il faut être sincère, clair et sincère. C'est très important. ديك القضيه ديال لا راه غنتبدل بحال نعطيك غير مثال بسيط. انا كيجيني ديال غنحبس نهار غنتزوجو غنحبس الكارو مثلا pour un couple où l'un des deux ne supporte pas la cigarette. كتجيني c'est facile à dire mais c'est très facile à faire, c'est très difficile à faire. J'ai été confrontée à ça. Après tu ne peux pas demander à quelqu'un qui est addict à quelque chose d'arrêter quelque chose ou يقول لك اكوني هانيه ملي غنتزوج بك راه غنحبسها. Je pense pas que c'est vrai. Il le pense dès que le moment ولكن pour le faire il aura du mal. Banalité, je sais parce que j'ai souffert de ça. La cigarette, je n'aime pas la cigarette et on m'avait fait la promesse de oui, je vais arrêter. Le jour où il y aura ça, je vais arrêter. Et entre-temps, je devais supporter le garrot, je devais supporter les états d'âme ديال بنادم معصب على الكارو وعاد tu m'avais promis ولا بلاتي الشهر الجاي مع راه 3% غنحب. انا عطيتك غير مثال بلا cigarette. Je parle des addictions. Et je parle de situation بحال هكا كنقول من الاول انا قاد نحيد قاد ندير هاد المجهود قاد ندير هاد المجهود ما قادش نديرو ما عرفتش بونس كو ما تلاحوش في دي بروميس اللي ما غتقدوش عليهم في لو كوبل. Voilà, c'est ce que je voulais dire. Qu'est-ce que tu en penses? لفتك بالشارجر ولكن parce que je veux pas que ça s'arrête. Merci. Ça va le faire ou pas? Ouais. Donc, il ne faut pas faire de promesses qu'on ne va pas tenir avec le temps. On a souvent avec le cas tu t'attends à quelque chose parce qu'il t'a fait une promesse, on va dire qu'il y a. Oui, c'est vrai. Quand il te fait une promesse, que la personne ne respecte pas, que ce soit une femme ou un homme. Je parle des deux, bien sûr. Bien entendu, c'est difficile. Il faut pas poser des choses impossibles. Demander à quelqu'un des choses impossibles et il essaie de répondre au maximum de sincérité pour que la personne sache à quoi s'attendre. Parce qu'une vie de couple, c'est pas facile. Un couple, c'est une entreprise. اللي تتبنى بجوج الناس اللي كل واحد فيهم غيدير المجهود ديالو وبعد مرات غتكون شي حوايج صعاب على واحد ولا على الاخر. اهم حاجه اللي خصك تعرف هي كيفاش غندوز لي كريز ديالي باش نوصل هذا لو كوبل على المحل ديالو تيكون طويل لو كوبل. لا قدرتيو على le couple زوين parce que avec le temps les gens mûrissent, les gens gagnent en maturité وتيعرفوا يمن الكوب تيشوفوا وليداتهم تيكبروا تيفرحوا بهم وتيكون حيت في le couple فيه plusieurs étapes. Les moments où on se marie, première étape, le moment où on fait les enfants et les enfants sont des petits, les moments où les enfants sont des adolescents, تيرجع une autre étape ديال le couple et avec d'autres problèmes. Le moment où les enfants تيرجعوا des universitaires, c'est un autre moment de couple عاوتاني. و لي مومون في وليداتنا تيمشيو بحالاتهم حيت حنا تنولدوا وليداتنا باش يكونوا ديزنا مولودين باش يكونوا انسان خصو يعتمد على راسو. تنولدوهم تنعلموهم تنقريوهم تندرسوهم باش يكونوا تعتمدوا على راسهم باش حتى هما يوصلوا لوطر ايتاب هي من وليداتنا تيتزوجوا حتى هما وتيديروا عائلتهم تتفرحوا بهم. سي اون اوتر ايتاب تتكون مع راجلك ولا مع مراتك فرحانه حيت وصلتي لهاد ليتاب ديال لو كوبل ديالك. ابري وليداتكم تولوا وليدات نتوما ماشيين وهذا كلهم سي دي زيتاب ميرفيوز اللي كلهم فيهم لوغ بوتيت كريز اللي خص كل واحد يعرف يعني يدير في يد ويعرف يدوزهم. واخا قولي لي وفي لي غروند كريز كومون جير لي غروند كريز؟ لي غروند كريز لا ترومبري مثلا يلا دابا نحكاك ماشي كنهضر معاك من بعد je ne veux pas parler je préfère ne pas parler parce que c'est quelque chose si je dis un peu la réalité des choses qui sont des réalités, ça peut être quelque chose qui peut embêter certaines personnes. D'accord, ok. Donc, donc notamment les femmes. Et comme j'aime beaucoup les femmes et que je défends les femmes et que je suis devant une grande féministe, alors je ne vais pas me permettre de dire des choses. C'est pas contre les femmes, mais c'est une réalité. D'accord. ندخل في هذا الموضوع ولكن d'accord. Donc face aux grandes crises, il faut se faire aider.
Tu penses que la thérapie de couple كتعاون؟ Bon, dans certaines choses, elle est indiquée. شنو هي elle est indiquée la thérapie de couple ماشي غير تكون عندي مشكل نمشي عند لو thérapeute, ça va pas du tout, ça veut dire que dans votre couple vous savez pas régler les problèmes tout seul. Elle est indiquée quand je crise et que c'est une impasse. Je passe par une impasse. ما تمشيش عند thérapeute تنكون في le bout du divorce بحال اللي تيديروا بزاف الناس. Oui, normalement تيسحبوا من thérapeute عنده la baguette magique. لا ما عندوش la baguette magique ou personne n'a la baguette magique. La baguette magique elle est entre tes mains à toi. مني غتبدا لا كريز اللي دزتي في اون امباس ديك الساعات تقدر تمشي تشوف ان ثيرابيوت باسكو بوركوا ان ثيرابيوت راه هو انسان بحالنا بحالو سامبلومون سي اون بيرسون نوتر ما هو انسان من العائله ما هو دي زامي elle va donner son avis sans aucune il y a pas de d'affect كاين سي اون بيرسون نوتر اللي غتقدر تعطيها الراي ديالها وتقدر والثيرابيوت كيعطي حلول تعطي الحلول يعني تعطي لي زوتي باش الواحد حيت تقدر انت تقبلي شي حوايج اللي تيجيو من عند لو ثيرابيوت لا بيرسون نوت وما تقبليهمش من راجلك اللي غايقولهم لك سا اريف تري سوفون دونك وتقدر انت بحال دابا جي ديجا اريفي دو فوار ان كوبل اللي هو جا بواحد الفكره اللي هي غلطه جابت المراه يعني جابت المراه الراجل و pour elle j'allais la défendre et elle avait tout faux je suis désolée j'ai dû protéger leur couple en me si vous voulez j'ai donné raison un peu au mari et parce qu'il avait raison tout simplement j'étais une personne neutre c'est pas parce que pourtant les femmes c'est des femmes vous êtes toutes exceptionnelles mais pour vous aider je dois faire la part des choses et je dois plutôt j'ai dû ouvrir les yeux à cette femme et lui permettre de la bousculer, de mieux voir. Mais en fait, certaines femmes, dans ce cas-là, elles ne voulaient pas voir. Elles voulaient juste quelqu'un qui vienne dire à son mari qu'il a tort. Mais ce n'était pas le cas. D'accord. Alors, je ne fais pas partie de ces psys. Hein. D'accord. Je pense un bon psy ou un bon thérapeute, عمره ما غادي يقدر يجي يمكن يكبر المشكل او كونترير بوسكولي اوفرير لي يو هو الخدمه ديال ان ثيرابيوت باش je pense que ça apaise plus qu'autre chose. Oui, parce que le thérapeute, il est en train de montrer la réalité. Si c'est un thérapeute de couple, comme moi je suis spécialisée dans le couple, il va voir, il va montrer quelles sont les meilleures manières que ce couple fonctionne et que tous les couples vont fonctionner. Parce que pour qu'un couple fonctionne, راه عنده أساس ديالو، عنده الأساس وعنده الطقوس ديالو من الأول. باش ان بون كوب الا درتي هاد الطقوس هادو عندك واحد نسبه الفشل قليله بزاف غير لا كان هو ولا هي عندكم مرض نفساني ولا اضطراب المزاج ولا بيرفير نارسيسيك لا كان دو بيرسون عاديين وداروا واحد طقوس زعما ديال العلاقه ما يمكنش هاد العلاقه ما تنجحش. D'accord. واخا قولي لي et dans le cas où un des deux fait le couple كيكون عنده كيف قلنا دي بحال بيبولير ولا ولا de la schizophrénie ولا شي بحال هكا comment tu gères ça? Alors اضطراب المزاج c'est-à-dire la bipolarité هي شي حاجه اللي لا تعالجت تتكون الواحد اللي فيه هذا المشكل هذا المرض هذا وتعالج بيان سور مشى عند البسيكياتر خد الدواء ديالو وهذا مرض يعني كرونيك سي مالادي خاص برياك خاص بزاف باش كيبراو تاخذ الدواء ديالو تيتقاد مزيان وتيكون عنده انسان تيكون ناجح في الشغل ديالو حتى تيكون عنده واحد الطاقه اكثر من انسان عادي واخا هاد الدوايات اللي كيدخلوا في هاد في بوغ ارونجي هاد الاضطرابات هادو ما كيأثروش تاثيرات مثلا هذاك انا كنسمع ديما هاد لي ميديكامون يكوز لي تروبل في السيكسواليتي ولا بون انا ما نقدرش نتكلم على مازال هذا لو بوين هذا باسكو مو جو سوي با ميدسان باسكو سمعتو باسكو انا غير كنشاور انا ما تنعطيش دواء ولكن الواحد اللي عنده لا بيبولاريتي اضطراب المزاج وما خداش الدواء راه غيخسر الحياه ديالو غيبقى ينجح في واحد الوقت تنهضر على هذوك اللي مازال تيقدروا يخدموا يبقى ينجح ويشوف راسو نجح في واحد النهار غيخسر كل شيء واو وهذا تنشوفوه بزاف في زعما في لو طرافاي ديالنا واخا في لو طرافاي ديالك تو ايتي كونفرون اسكو سا اكزيست زعما كاينه لا بيبولاريتي ولا قليله كتلاقيها كاينه بزاف داكور
ميرسي على هذا الاعتراف. كاينين دي فامي دو بيبولير كتوارثي. وي بيان سور هذا سي جينيتيك. كاينين دي فامي دو بيبولير، كاينين دي فامي فين كاين لا سكيزوفريني، اي سورتو في لي فامي اللي تيتزوجوا مع بعض يعني اونتر فامي كيزيدوا يغرقوا هذيك العائله. عقلتوا ملي قلت لكم تبغي تجوزوا ديري ليه التيست جينيتيك، قلتها لكم ولا لا؟ قلتها لكم. ميرسي. ودابا كومون سافا بيانتو سي ديفلوبي. واخا اجي نقول لك شحال من بنت كتزوج بالسيد ما عارفاش بيبولير، يلا وكتولد ولد حتى هو كيصدق لها بيبولير. تقدر هادشي سي لا غيريتي. وفي مالاتي جينيتيك شحال من واحد كيكون عنده دي مالاتي جينيتيك اللي كيخرجوا من غير عطيني مرض جينيتيك سي اون غيريتي. سي اون غيريتي. وعلاش اختي اللي وعلاش اللي قبل من الزواج ما تكونش عندنا قانونيا ان كيكون واحد لو بيلون جينيتيك تعرفي راسك مع من غتوالدي ومع من غتعيشي. شحال من وحده انا كنعرف اون كوبينا موا كتقول لي بغات تحماق هو بيبولير وحبس الدواء باسكو قالت لك هو اعترف لها من بعد كيأثر عليه سيكسويلمون، حبس الدواء من بعد قالت كي سي روتروف افيك ان مونستر. قالت لي ما عرفتش كيبغي بغات تحماق. يحبس الدواء. لو بيبولير ما خصوش يحبس الدواء حيت هذه سي مالادي كرونيك، خصو ياخذ الدواء ديالو لا بغى ينجح في الحياه ديالو. حيت البيبولير جواج وبلا جواج خصو ينجح في حياته. beaucoup de bipolaires vont très bien réussir dans leur vie active. قولي لي البيبولير اش كيكون، شنو هما الاعراض ديال لا بيبولاريتي؟ تيكون عنده واحد الطاقه اكثر من اي واحد. يعني il a une capacité de rentrer dans le travail, de faire plein d'activités, de plein de choses. Seulement si il sublime. شنو هي sublimer؟ يعني غنقبض داك الطاقه اللي عندي اكثر من اي انسان وغنحطها في شي حاجه ايجابيه. مي غنحطها باشياء ايجابيه، الخدمه ديالي ما باسيون ما لا بيش بلس الخدمه ديالي غننجح فيها واحد النسب un pourcentage extraordinaire parce que je vais avoir des capacités plus que n'importe qui d'autre, plus qu'une personne normale. كيكونوا مجهدين سي سا طاقه تكون مجهده، ولكن مجهدين داك الجهد اللي حطوه في الخدمه ديالهم غيكون خدمه انكرويابل. تكون اون بيرسون ناجح جدا نو بو ليغالي في الخدمه ديالو. دونك الواحد اللي عنده المشكل ديال اضطراب المزاج ديال لا بيبولاريتي، الا فهم له ديال الطبيب ديالو هاد لي بوين هادو، خصك تاخذ الدواء ديالك اي تو سوبليم هاد الطاقه ديالك في شي حوايج اللي هو غيقدر داك الانسان ينجح d'une manière extraordinaire. Mais comment on sait que c'est un bipolaire؟ اش كيوقع ليه؟ اش كيوقع باش الاعراض؟ alors تبدا ما تيناش. alors la crise de bipolarité parce que le bipolaire il a une période où il est up يعني طالع شاعل، une période où il est down يعني dans la dépression. هذا هو لي سيكليك. ملي تيكون طالع تيبدا لي سين قلت الناس يعني 3 ايام 4 ايام 5 ايام ما تينعش ولا تينعس قليل ولا تينعش نهائيا. تيبدا مني تيفيق تيبدا تري اكتيف، تيصوب صحاب 6 الصباح اللي كيفيق يدير سبور يمشي للخدمه يدير كلشي داكشي باش ما تيفيقش مع 6 الصباح. هو ما تينعش باش يفيق مع 6 الصباح. واو باردون. لا ما تينعش بصح ما كينعسوش كاع اللي تيكون في لا بيريود دو لاكسي. داكور اللي اون اكسي مانياك ما غينعش، غيبدا يصوب الدار كلها. الا كانت مرا تصوب الدار تصوب هذا وتمشي للخدمه وترجع ودير يعني غيدير بزاف. تكون عنده طاقه عاليه وتقدر يدير واحد بزاف مجموعه ديال الاشياء في واحد الوقت صغير. اي دونك تيكون من الاحسن يمشي عند الطبيب ديالو باش غيقاد له لومور ديالو. واخا ومن غير دابا جوستومون لومور شنو كيكون راشق عليه من بعد كيخنزر من بعد كيغوت من بعد كيضحك؟ نو واش هذا تيكون شاعل يعني تنسميوه حنا شاعل في تيقدر لا دابس غيدير دباس كبير اللي دارها غتكون مجهده لا خدمه. دونك سي بور سا كون دي il faut sublimer يعني غتسوبليم شي حاجه ايجابيه باش ما تصبش الوقت باش ضارب، ما خصكش الوقت باش تجبد شي واحد، ما غتصبش الوقت باش دير شي حاجه سلبيه. غتحط الطاقه ديالك في شي حاجه ايجابيه. واخا كيجيو هذوك لي مومون دو ديبرسيون كيديبريميو. مي كونت يلي اون ديبرسيون تيبدا يحس بها وتيمشي عند الطبيب ديالو عاوتاني تيعطيه الدواء اللي مناسب باش يعاود يطلع له لومور ديالو باش يقادها له. الخدمه ديال الطبيب ديالو ديال البسيكياتر تتكون غيقاد له المزاج ديالو، تقاد له لومور ديالو دو مانيير اسكي سوا ني اب ني داون. دونك الناس اللي كيتفرجوا فينا الا كانوا كيحسوا براسهم كيعانوا من هاد الاضطرابات اللي دويتي عليهم، سي دي جون كي دوف كونسلتي اون اورجونس ان بسيكياتر وكياخذوا واحد الدواء اللي كيقاد لهم المرض c'est-à-dire وما يوقفوش باسكو كون تو بيبولير سي تو ديكلاري بيبولير وقفتي الدواء
من بعد لو سيرفو ديالك يبرون دي كو، ما حدك توقف الدور tu fais des crises، ما حدك تكبر في السن، ما حدك الدماغ ديالك بحال تينزل في النيفو. Donc c'est des gens qui doivent garder leur traitement à vie et faire un suivi à vie. Il y a des gens qui réussissent très bien dans leur vie parce qu'ils ont un traitement à vie qu'ils respectent حتى يحترموا التريتمون ديالهم. ميزو قال لي كنشك في راسي ما يمكنش حتى انا. ما خصكمش تكونوا non on dit pas ça باش تكونوا راسكم، on dit ça pour comprendre شنو هو la bipolarité، شنو هما ça peut être إيجابية. attention ça peut être une maladie إلا خديتيها و tu as sublimé داك الطاقه ديالك غتكون ايجابي، تكون شي اشياء انكرويابل. لا دخلتي في لا ريستوراسيون بيرسون نو بو تيغالي، لا دخلتي في البيزنس في الكوميرس بيرسون نو بو تيغالي، باسكو عندك واحد الطاقه اكثر من اي واحد. اي دونك هاد الطاقه اللي عندهم مثلا حتى كون سي دي جون باغ اون سواري سي il boit il va beaucoup boire non c'est pas forcément داك نرجعوا بالادمان. داكور هو كنسول كنقول دونك كاين لي بيبولير وكاين بيبولير وكيمشي للادمان. كاين هذوك سي لي بوردر لاين. Alors, il y en a, j'en connais. هضري لنا عليهم هاد لي borderline اللي كيمشيو ديما. Alors le borderline c'est quelqu'un ça va commencer في l'adolescence ما عنده حتى شي حدود. Il va être comme les signes du bipolaire. وحق الله الا جون. Comme le signe du bipolaire plus nos limites في اي حاجه. في اي حاجه ما غيحلش. ادمان لا كان في اي حاجه. Généralement c'est donc avec un grand trouble du comportement hein, très lourd, très lourd. واحد قال لي دكتور tripolaire ça existe. Toi oui. Pourquoi pas, mais c'est quelque chose de très dur hein. Les adolescents qui sont borderline c'est très lourd, c'est une prise en charge très lourde. الله يحسن عوان والديهم تيكونوا ما تيفهموش parce que c'est également un trouble du comportement lourd, très lourd. Quand je dis très lourd c'est bien lourd. Et donc encore une fois اللي كيحس براسو ماشي حتى ليه فهاد الموديل هذا علي كونسلتي اون اورجونس. وي داكور واخا باغ نعطي مثال براسي ولا نعطيو مثال ماشي براسي حيديني نعطيو مثال باكس سي دي بيريود او اون سو سون مال و كنبدا نشك انا بعدا كنبدا نشك دي فوا في راسي كنقول واش علاش انا كنمشي عند دي فوا الوغ اونتر بسيكولوج جو جونغل اونتر لي دو جو te cache pas c'est-à-dire j'ai des moments où je vais voir عثمان الورابي un autre ami psychiatre باش كنعرف راسي فين واصله. اي الحمد لله زعما بون jusque là ça va كيبردني je dis oui يمكن que j'avais des problèmes de violence on a réglé ça ما بقيتش كنضرب بلي ما pas vraiment. المهم تقلقت une fois mais je suis quand même contente اللي زدت في لو با اللي ما بقى j'ai géré ses émotions. j'ai géré مشيت قلت صافي حتى غنقفرها ولكن j'ai quand même géré. وكنقول بان il est important de temps à autre de se remettre en question. داكشي علاش انا كنمشي عند بسيكياتر je te cache pas des moments كنجيب لله راسي غنحماق غنتسطى وكنقول لا انا يمكن ميك ماشي عيب سي نورمال aller chez un psychiatre ولا un psychologue راه سي با une tragédie ياك عادي عاديه. اللي ماشي عادي هي تكون مريض وما تمشيش عند الطبيب هو الطبيب عندك قدامك. نورمالمون بيني وبينك نورمالمون خاص مره في الشهر نمشيو نقادو العقل والعقيل. نو بزاف نو ماشي مره في الشهر. لكن انت عندك مشكل ومريض غتمشي مره في الشهر، ولكن لما كلنا عندنا مشاكل. وي مي اتون ابري لي بروبليم بيف ايت اكستريم. لي بروبليم بسيكياتريك غنمشي peut-être مرة في الشهر، mais si je n'ai pas un problème psychiatrique et un problème juste d'angoisse etc. je règle mon angoisse et j'apprends à gérer. Elle exagère hein. والله الا j'exagère pas. عرفتي شنو جيتي نقول هنا دابا غنقول لك علاش il faut y aller une fois par mois. je préfère 10 000 fois نجمع كمشه ديال الهضره وديال التخربيق وديال دي كيسيون اللي ضرني في راسي ونجي نعاودهم للان بسي كو جو في بايي وغتبقى الهضره هنا كنمشي نعاودها انا لما كوزين وما كوبين غتعاود ما كوبين لا كوبين سا كوبين غتعاود لا كوبين دور الهضره توصل لك ديفورمي داكشي اللي كنتي عاودتي النهار الاول غيضرب الدوره وغادي يوصل لك دون مانيير كي نا جامي ايتي غير. هادشي حاجه اخرى. Si tu as besoin de parler à quelqu'un, tu veux parler une fois par mois. Il y a des gens qui ils ont besoin de parler, il y a des gens qui ont moins besoin de parler. ولكن ما نمشيش عند البسيكياتر مره في الشهر باسكو نو. لا جو بارل دو بسيكولوج. لو بسيكولوج مره في الشهر لا ميم شوز. لو بسيكولوج هو مني تنحس براسي ان واخا هضرت مع صحاباتي واخا هضرت مع شي واحد واخا هضرت مع نفسي ما قدرتش نزيد
مازال تنستاغني جو نافونس با. دونك غنقرر ان من الاحسن نمشي نهضر على شي واحد اللي غيقدر ينصحني. بعض المرات تجي الواحد غير مره، زعما سي با اوبليجي اللي تيجي لواحد شاك 15 جور ولا شاك هذا. من بعض المرات تيجي غير مره تيحط طرح داك الاسئله ديالو، تيستافد، تيعرف وتيمشي يخدم على نفسه. جون كوني بلان سي مانيفيك. سي دي جون en général هاد الناس يكونوا دي جون un niveau d'études très élevé. سمعت قالك لك on se confie à Maya باش تعرفي كنقول لك لها ميساج. Maya, très sincèrement, elle fait un travail extraordinaire qui permet à tous ses followers d'avoir une porte où taper. Ou une épaule. Et une épaule. Ils ont une porte où ils peuvent taper. Elle leur répond, c'est magnifique. Elle leur permet, la preuve, grâce à Maya, je suis là. Je suis là à vous aider parce que c'est important. Mon métier, moi, j'ai été formée d'abord pour aider les gens parce que j'aime ça. J'ai pas fait ce métier parce que je devais faire un métier. J'ai fait ce métier par passion parce que c'est quelque chose que j'aime, que j'apprécie. J'aime aider les gens. J'aime. Non, tous mes followers le savent très bien que je réponds tout le temps. تنجاوب على أي أسئلة تطرح عليا. وعيطوا لي من جميع النواحي المغرب. الحمد لله تبارك الله. من برا المغرب. من برا المغرب. وي ما هادشي انا مفتخره بهادشي، حيت بعض المرات برا المغرب تيكون بعض الناس اللي ما تيقدروش يفهموهم حيت ما عندهمش لا ميم كولتور كوتي كولتوريل وتيصيبوا واحد الراحه. وحنا هادشي سورتو حنا تندوزو في واحد الوقت اللي هو صعيب على بزاف الناس. خصكم تعرفوا ان بزاف المغاربه اللي هما خدامين في ليترونجي دي جون هوم، يعني عندهم 24 عام 25 عام 26 عام، دخلوا بواحد الحاله سيئه بلونغواس حيت شدوا عليهم بلا عائلتهم بلا حتى شي حاجه. و سكون ابل لا ديكومبونساسيون. ils ont décompensé و كان خصهم يشوفوا ان بسيكياتر. دونك افيك ما كوليك شفناهم مع عائلاتهم تيقطعوا القلب، حيت نقولوا بالمغربيه تيقطعوا القلب، حيت خلاو وليداتهم من لحمهم ودمهم مشاو تيخدموا في فرنسا وفي الالمان وكانوا شادين عليهم، ما صابوا حتى شي واحد عندهم يمشيو، ولونغواس غلبت عليهم ورجعوا ديلير، وصلت لو ديلير. واخا هاد النقطه ديال لونغواس اولا دابا بغيت دابا جو سي سكو سي، عطيني شنو هي لونغواس، شرحيها لي بالعربيه. الوغ لونغواس هو القلق. شنو هو القلق؟ كاين القلق لونغواس اللي تتجي تتعلمني تنعرفها طالعه جايه باش كتجيب تشدك واحد الخلعه، قلبك تيبدا يضرب وبدا تفهم ان هذه طالعه سي لونغواس، وتيبدا صدرك مزير عليك، تبدا كرشك تضرك، الناس يقولوا عندي بومزوي. هذا راه ماشي بومزوي، هذا راه سي لونغواس، هذا راه قلق ماشي بومزوي. هذاك اللي تيضرب عندك في الكرش بحال القلب، تتقول لك بحال القلب تيضرب لي في كرشي، هذاك راه قلق، هذاك تيتعالج. والقلق اول حاجه تيتعالج هما الافكار ديالك اللي تيخليوك تكون عندك افكار سيئه، يعني غنموت غيوقع لي شي حاجه اللي تتخلي هذاك القلق ياخذ واحد البلاصه كبيره في الحياه ديالو. وكاين لاطاك دو بانيك فوالا. لا بلاتي لا لونغواس جو سي لا بعطيني لونغواس. انا جيت عندك ليله ولا ما قدرتش نجي للظروف، غنعيط لك نقول لك راه شاداني كريز دونغواس، راه كيجيب لي الله دابا الدنيا غتفنى باسكو جو دي فيكو دابا، ما عرفت شي حد مات اكيد، شي حد جو سوي سور كو شي حد مات، وهذاك فم المعده دك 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 والصهده دي فوا يمكن كتجي هذيك الصهده بلونغواس العرق لي بوفيت شالور. اش بغيت نعلم بالصهده لي بوفيت شالور. هي جاتني هذه الحاله، اش غتنصحيني ندير؟ اولا اش غتقولي لي؟ حطي كلشي من يدك سيري تكاي؟ نو غتقولي حاجه مهمه، ما عنديش مشكل عضوي، هذا مشكل نفساني. بيان سور مني تتكون انت مشيتي عند الطبيب وقال لك راه ما عندك لا ولا اسيدي حتى شي مشكل عضوي، دونك ملي تجيك لا كريز دونغواس واخا مشيتي tu étais sûr عند الطبيب ان قال لك ما عندك حتى شي مشكل عضوي، غتقول غتوقف غتقول اول حاجه ما عندي حتى شي مشكل عضوي، هذا مشكل نفساني. خاصنا نثبتوا بالعربيه. بيان سور غتثبت هاد لافراس، خاصك تعاودها راسك، تعاودها مع نفسك. جي ان بروبليم بسي، ما غيوقع لي، تقول مع راسك ما غيوقع لي حتى شي حاجه حيت ما عندي حتى شي حاجه. هادو غير الافكار ديالي اللي تيخليوني تحاب لي ان ما تنتنفش، ان غنموت، ان غتوقع لي شي حاجه، ان شي حاجه غتوقع في الدار، ان شي حاجه غيوقع لي شي حاجه لولادي لعائلتي لبابا. دونك بالعربيه ثاني بالدرجه نعلو الشيطان. اول حاجه كتنعلي الشيطان،
اول حاجه تنعس الشيطان وتتهضر مع نفسك تقول هذا ماشي مشكل عضوي، هذا مشكل نفسي. خصني نبقى نقولها ما عندي والو. وغنوقف وخصني ناخذ ما ريسبيراسيون ترانكيلمون ونشوف شنو هما الافكار السلبيه. سا سي تري امبورطون، هذه نقطه مهمه بزاف. شنو هما الافكار السلبيه اللي جاوني قبل من هذا الشعور، هاد لي زيموسيون هادو. تخاصمتي مع شي حد ولا تخاصمتي في التليفون ولا دي زيدي نوار هذه سيتوياسيون. مي تخاصمتي شي حاجه مع شي حد سي لا سيتوياسيون، الحاله هي اللي غتعطيك الافكار. تخاصم مع شي واحد غنقول تجيك شي افكار اللي تيخليو لي زيموسيون نيجاتيف اللي هما فيزيك اي بسيشيك. تضرني كرشي، صدري مزير عليا، قلبي بدا تيضرب، تجيني لا بوفيت شالور، في لونغواس، مخلوعه وما عارفاش علاش. دونك بلوك هاد لي زيدي كديري واحد ان بلوك اي شنو اون في اون ريسبيراسيون نديرو با بلوك. نو tu bloques pas les idées. Tu remplaces les pensées négatives par des pensées alternatives. شنو هما لي pensées alternatives؟ تنبدل الفكره اللي تجيني سلبيه تتكتب هذا كي غندير يلا قولي لي. سي ان اوتوماتيزم تبدا تعلمو دو مانيير اوتوماتيك. هذه سي لا ثيرابي كوغنيتيف اي كومبورتمونتال، العلاج المعرفي السلوكي تيخدم في الافكار ديالك. الافكار ديالك السلبيه تتبلاصيهم بافكار ايجابيه. يعني اول فكره ماشي مشكل عضوي، مشكل نفسي، وما غيتخنقش وما غيوقع لي حتى شي حاجه وما غنموتش. داكور. وخصني بعض المرات كاين لي باسون توقع لهم هادشي في وسط الليل. نوري سا دو اتر اوريبل بالليل. تنقول له قول راسك هاد الكلمات هاد الجملات هادو ماشي مشكل ونعس. شنو هما؟ نعس. انا ما مريض، انا ما وقعش لي شي حاجه، انا ما عندي حتى شي حاجه، هذا مشكل نفسي غنعس. ماشي تفيق وتبدا تحاول تنفس وبدا تمشى وبدا تحل البالكون وتحل الشرجم. هذا غير تنوغي لونغواس، تغذيها عاد تجي تغذيها حتى تقول لها راه كاينه نتيا وعايشه معايا وتنغزيك. لا، ندور الجهه الاخرى وغنقول هذا غير مشكل نفسي، تنتنفس ما وقع لي والو. قال لي prendre une bonne douche مثلا فرواد ولا ان بون بان. باسكو غير لي زيدي، باسكو تتمشي تتفيق من الفراش تتنوض تتمشي تاخذ لا دوش، هي تتقول ان عندك شي حاجه. لا، ما عندي حتى شي حاجه. ونهار على نهار غيقبط لك نص ساعه باش تعاود تنعس ولا ساعه، ونهار غيقبط لك 45 دقيقه، وانت ماشي حتى غتجي غير فكره دايزه من راسك تمرضك. ما غتمرضكش حيت ما عندكش الوقت. غترجع فكره حيت خدمتي عليها ما غزيتيهاش، tu l'as pas nourri donc elle n'a pas le temps de planter. ما غتنبتش، غتدوز غير فكره وغتمشي. دونك سي ان طرافاي افير بوندون واحد لا بيريود حتى كتربي العقل الباطني ديالك على انه ما يبقاش يمرض. تتربي بحال ان اوتوماتيك، سير داكشي اوتوماتيك. فكره سلبيه ندير بلاصتها فكره ايجابيه، ان ما عندي والو، ما غيقع لي والو. دفاصون انا مشيت عند الطبيب قال لي ما عندك حتى شي مشكل عضوي، دونك جو باس. داكور. واخا الكريز دو بانيك شنو هي؟ الوغ لا كريز دو بانيك شنو هي؟ لا كريز دو بانيك هي اللي تجي بلا ما تتعلمني. تنكون واقفه بحال دابا في التراموي، بعض المرات تيوقع لهم هادشي، تيكون واقف في التراموي طالع وتيبدا يحس بالسخونيه طلعات، القلب تيبدا يضرب بلا ما تعلمو. تخنق غيموت، ما بقاش يتنفس، قلبه تيضرب هكاك تزير. فوالا سا سي سا لاتاك دو بانيك. سي تيريبل. هذه زعما شي حاجه تتكون صعيبه بزاف. واش كتجي حيت تعرف شي صحابو غيموت يبونس كيفا موغير فريمون. وهي كتجي ناتجه عن ان ايتا دام ديال مثلا الشهر ديال لو ستريس. منين كتجي؟ واش كتجي ناتجه عن ان ستريس دو لونغ بيريود ولا on sait pas d'où elle vient, mais ce sont des gens qui sont prédisposés à l'angoisse. يكون عندهم واحد الهشاشه ديال القلق. سبحان الله العظيم. اي دونك ملي تكون عندهم ان كومول ولا تيدوزوا فواحد الوقت صعيب للحياه ديالهم، تقدر بدا تجيهم بحال ان ايتا اون الارم، تطيح عليهم بحال شي صبه. ومني كيمشيو مثلا ملي كيجيو لي زومبولانس ايتو، واش كيلقاو بصح نيت القلب كيضرب بجد وداك الشيء ولا سي جوست اون امبرسيون؟ تيمشيو لا كلينيك تعطيهم غير الاكسجين. ولكن واش القلب كيلقاو بصح نيت كيضرب بجد ولا سي جوست اون امبرسيون في العقل ديال لو مالاد؟ نو، القلب تيبدا يضرب يسونبال حيت لوي الفكره ديالو تتخليه. دونك جو مابيز لا ميم شوز، تنقول مع نفسي ان هادشي ماشي عضوي. اي ابري لا ريسبيراسيون غترجع القلب غيبدا ينزل،
وكل حاجه غترجع لبلاصتها وما حدك تديري هادشي حتى لي كريز دونغواس elles vont disparaître. ولا ثيرابي كتساعد لا ثيرابي ولا ليبنوز والليبنوز كيعاونوا على alors moi l'hypnose je ne connais pas في هاد البوين هذا ما تنعرفش واش l'hypnose تساعد parce que bon je préfère moi tout ce qui est vraiment direct les choses directes où la personne كلها تحكم على راسها وتعطيها لي زوتي باش تخدم parce que l'hypnose c'est quelque chose que je maîtrise pas donc je préfère pas en parler donc vraiment tu as les outils تبدا تكون عندك les outils اللي تتحكم انت على نفسك وعلى راسك باسكو بعض الناس كاين بعض الناس اللي تيقول لك انا عندي القلق وما بغيتش ناخذ دواء بغيت حيت en réalité الدواء تيساعدك انك تعاود ما تعذب واحد 4 شهور pour régler le problème tu vas le régler en un mois 3 semaines حتى تبدا يعطي المفعول ديالو après 3 semaines et après tu commences la thérapie et c'est très rapide تعطيك لي تكنيك و c'est très rapide مي كاين اللي ما تيبغيش ياخذ الدواء تيقول لك مي تيكون l'angoisse gérable quand elle est gérable et elle peut se faire on essaye en général je leur donne 2 mois on dit on va essayer en 8 semaines pour voir qu'est-ce que ça donne si ça marche pas Allah يخليك خصك تاخذ الدواء ديالك il essaye il y en a pour qui ça marche parce que la motivation à aller vers un psychiatre ah bien entendu حيت la motivation تكون très élevée mais تكون la motivation très élevée et la personne adhère à la thérapie cognitive et comportementale ça donne d'ailleurs هي هذه la thérapie cognitive et comportementale هي c'est une thérapie scientifique qui a des résultats scientifiquement prouvés c'est pas moi qui l'invente 95% ديال النتيجه في لانغواس داكور واخا الناس اللي عندهم واحد الحاجه سميتها الشك جو كوني دي جون كي ان بروبليم ديال الشك كيشكو في تو سكي بوج كيشكو في تو سكي اكزيست كي لي زونطور هاد الشك واش مرض كيتعالج ولا سي كوا او جوست تيكون الشك مرضي خص الواحد يتعالج ويفهم علاش عنده داك الشك تيكون سيغتينمون ليي ا اون مالادي بسي مي تيكون الشك كبير وتيسحابو لازم فوالا الناس باغيين يقتلوه وي سا سي الوغ سا سي لا مالادي جو كوني دي جون اللي كيبان الشك بسيكوتيك هكا عايشين معاك دي جون نورمال خدامين بخير وكيجيهم دي بيريود و يزون لامبريسيون كو في الخدمه باغيين يقتلوه في الزنقه باغيين يقتلوه سي une maladie vraiment les consulter parce que si vous consultez pas هاد الافكار تياخذوا بلاصه كبيره في العقل ديالك وتبدا لا مالادي بو سانستالي ماشي غتبقى غير تجي وتمشي مره توقع لك لا il faut un psychiatre D'accord. واخا ودابا pour clôturer le sujet فهاد لا بيريود اللي انا اللي زعما شخيشه وديما ناشطه وديما ضاحكه جو سي توجور باش جو رومبلاس انا غير الصباح يلاه جي ان بتي بو يلاه بديت كنتقلق شويه على ان سوجي من بعد قلت ماش نضارب مع رزقي ولا شنو زعما كيسكيا لا في بال الحمد لله جو ان بون سونتي بديت كنعوض بلي زيدي زوينين جو في سا سوفون جادور براتيكي سا و 10 minutes après tout va bien دابا غير مالغري سا بديت كتجيني هاد كورونا طولات وكل مره كيزيدونا 2 سيمين ب 3 سيمين سادين مازال ما رجعناش لحياتنا العاديه اي سا كومونس ان بو ا بيان فير داكور وبدينا كاملين في لا بلانيت بنادم بدا كيتزير سور تو لي بلان بسيكولوجيك فينانسيي لي كوبل المهم بدات القضيه كتعواج اش كتنصحي الناس اللي كيتفرجوا فينا 2041 بيرسون من بعد غادي يوليو دي ميليي Comment on va faire d'abord pour chauffer les salles de sport c'est une كنقول اللي عنده يوتيوب il peut faire le sport chez lui في الدار ما كاينش pour moi il n'y a pas d'excuse pour ne pas pratiquer son sport. Quand tu es motivé tu le fais. Il y a pas de souci. دابا عطيني واحد لا فورمول اللي نقدروا تفيدي بها الناس ديال كيفاش غنكملوا ولا موتيفاسيون بدات كتنقص. Alors الله يحسن العوان c'est pas évident mais il faut savoir que c'est pour la protection c'est pour notre protection qu'il y a le confinement etc mais maintenant الواحد هو خصو يكون عنده لا موتيفاسيون d'être créatif de faire des choses كيفاش غنموتيفي راسي وانا بديت كنعيا موتيفيت راسي مثلا هذه شهور وشهور le sport va vous aider à être motivé sachez que le sport تيعطيك واحد الطاقه اللي غتخليك تساعدك donc le sport va vous aider à vous motiver كاين le sport كاين العمل شي حاجه عظيمه اللي غتساعدك حيت le cerveau vide le fait de ne rien faire dans sa vie va te
laisser penser, tu crées le vide. Plus tu crées le vide, plus tu crées l'angoisse. Ça serait l'angoisse, elle s'installe. Donc remplir son temps, sociabiliser, les facteurs protecteurs, la sociabilisation. La sociabilisation هي تلقى مع الناس ونهضر معهم ونتكلم ونخرج نشرب قهوه، راه كاين قهوات محلولين. Je sociabilise d'une manière ou d'une autre, je fais mon sport, je sociabilise, je travaille et je suis créative. لكن شي حاجه يمكن لي نديرها في هذا الوقت الفارغ نديرها. Je fais de la créativité. مثلا apprendre une langue sur YouTube. apprendre une langue sur YouTube. نتعلم الطرز، نتعلم الميك اب. لا نتعلم الطرز، نتعلم لا كويزين، ندخل في واحد المجال اللي تيعجبني وما عمري ما قدرت نديرو ودابا عندي الوقت باش نديرو. Donc plein de choses qui peuvent vous rendre service, qui peuvent vous emmener du bonheur. Moi par exemple, je suis rentrée sur les réseaux sociaux parce que beaucoup de gens m'ont demandé de les aider et je suis rentrée forte Corona. J'ai trouvé des avantages parce que malheureusement, beaucoup de gens sont en souffrance et ça m'a permis, en même temps, ça me fait plaisir parce que c'est ma nature, j'aime aider les gens. Donc chacun va trouver quelque chose qui va lui permettre de se dévoiler, de faire quelque chose qui lui permet d'avancer. D'accord, donc on a tous quelque chose à faire. ضروري غنلقاو شي حاجه نديروها اللي غتفاجئ علينا. ضروري. Se cacher derrière je ne peux pas et la négativité هذاك هو اللي غيجيب لك القلق وغيجيب لك la dépression وغيجيب لك les choses négatives. Mais se positionner en tant que personne positive et que je peux être heureuse et je peux faire des choses qui peuvent m'aider à avancer. On peut tous faire des choses qui peuvent nous aider à avancer. Il faut être créatif, il faut avancer. On a tous ce devoir envers nous-mêmes, envers nos enfants, envers nos parents, envers... لازم هذا devoir كأي إنسان باش نزيد في القدام في الحياة ديالي نقرأ. Bon, moi je me suis formée, moi tous les matins je fais 3 fois par semaine, je fais une formation par les formations en ligne. Je me forme, تنتعلم تنقرا تنزيد نقرا باش نستافد ونخليكم تستافدوا parce que ça me fait plaisir. Alors نتوما خصكم تصيبوا شي حاجه اللي غتستافدوا منها. On a tous par exemple انا في الكونفينمون دي في ما كنعرف ندير والو، كنقول تعلمك ما كيعجبني والو. هذه قمه لا ديبرسيون. هذا ما يعجبني والو ما تندير والو. C'est aussi un peu une personne déprimée qui va pas céder. حيت لازم خصك تعاون راسك، تعاون نفسك بنفسك. ما يمكنلكش كلشي يطيح عليك من السما، راه حتى حاجه ما غطيح عليك من السما. C'est ce que je leur تساعد نفسك. Oui. Donc tu vas conclure pour qu'on puisse بصراحة j'ai beaucoup de questions, les gens posent beaucoup de questions. On reprendra un autre jour, je pense. غنخلي لكم لا باج ديالها تدخلوا عندها جوست ابري اللي بغى يسول كي بيزوان دو ثيرابي اللي ضراه شي حاجه في راسو elle est là pour vous aider. Je fais de mon mieux لكن elle est là, c'est sa spécialité انها تحاول تعاونكم في هاد لا بيريود اللي صعيبه بزاف. Si vous avez besoin de questions, simplement des questions, je réponds sur mon Instagram. مرحبا بكم. C'est un plaisir de vous aider. هذا من زعما من mon devoir. لو دوفوار ديالي هي نساعد الناس اللي تيطلبوا المساعده. خليوا لي ميساج في فوكال من الاحسن في انستغرام. ما تطولوش من شحال كتخليو ديال لي زوج وتسطيتو 10 ديروا 2 3 اكزاكت ياك ما تطولوش حيت يمكن لك تريزومي داكشي اللي بغيتي تقولي في 2 اوديو سي سوفيزون. وراه تنجاوب كل واحد والله يعاونكم. اي بون كوراج اي سويي فور حيت لو بو دو تونيل اي بيانتو اريفي. Et le vaccin est là, on va se vacciner, Inch'Allah, pour pouvoir revivre normalement, bi'idnillah. Gardons le moral. شوف تطوال il va غيسالي شي واحد النهار ما يمكنش يبقى هادشي ما يمكنش سي با بوسيبل دوا من الحال من المحال. جو فو دي ا سو سوار غندي معكم ان لايف بالليل. جو فو ام تري فور et à tout à l'heure. باي باي دكتور. سلام عليكم. Bon courage.